السلام عليكم الخوت، كنتمنى كلشي يكون بخير اليز. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا بارت 3 من الووردبريس كرياسيون دي سيت ويب تري بروفيسيونيل. المهم كيف ما دازو في الفيديوهات الاخرين، دابا غادي نديرو حاجه اللي هي جديده ان شاء الله. غادي نزيدو نبيرسوناليزيو لي باج ديالنا ديال الووردبريس او ميم طون اون فا كريي ان لوغو كي بروفيسيونيل وما كيطلبش انك تكون عندك مهارات في لا كرياسيون دو لوغو. ما كيطلبش انك تكون واعر في فوتوشوب ولا في الستراتور. عندي سيت ويب غادي نوريه لكم باش تكريو اللوغو، باش ديروه في الايكون ديال الويب سايت او ميم طون ديروه في لابار ديال المنيو. وعاد باش غادي نبداو ندوزو لي باج، غادي نصاوبو لا باج ديال الكونتاكت ولا باج ديال الهوم if I remember right. وغادي نتيليشارجيو لايك سيكشنز موجودين غادي نزيدوهم في الويب سايت ديالنا وغادي نيديتيهم، وهادشي كامل ان شاء الله غادي نشوفوه في هذا الفيديو. Without further ado, let's jump into the tutorial guys. Peace. السلام عليكم الدراري. ان شاء الله غادي نبداو البارت 3 ديالنا، وكنا خليناها في البارت 2 في الاخر ديال الفيديو، وعلى ان البيج ديال الكونتاكت ديالنا باقي فيها هاد التايتل، باقي فيها هاد ريسنت بوست، بغينا نحيدهم كيف ما كتشوفوا في السيرفيس. حيدناهم، هوم حيدناهم. الوغ في الكونتاكت باقي كاع ما حيدناهم. الوغ شنو خصنا نمشيو نديرو؟ نمشيو للداشبورد ديالنا. من بعد من الداشبورد غنمشيو للبيجز، all pages. من بعد غادي نمشيو للباج ديال الكونتاكت اللي هي الاخرانيه اللي بغينا نحيدو منها هذاك التايتل وهذيك ريسنت بوست. الوغ تنكليكيو edit، تمشيو كيف ما العاده تمشيو للكونتنت لاي اوت، تنديرو 100% full width، كنمشيو للتايتل كنديرو disable update. دابا الا مشينا شنا ريفريشينا الباج ديال الكونتاكت كنلقاو بان هذاك الشيء مشى. دابا باش غادي نديرو الكونتنت ديالنا. قبل ما نديرو الكونتنت ديالنا في البيجز، حنا بغينا نديرو السيت اب ديال الهوم بيج. هاد الهوم بيج هي اللي تكون the official page، يعني whenever you refresh your website ولا عطيتي لشي واحد شافو غادي يشوف اول باج هي ديال الهوم. To do that we're gonna come back to our dashboard، كنمشيو appearance customize، كنكليكيو عليها. فاش كتخرج لينا هاد لابار هادي كنمشيو للهوم بيج سيتينغ، كنكليكيو عليها. instead ما غادي تكون your latest post كندير a static page. وفي الهوم بيج كتمشي لهاد سيليكت، تقدر دير اي بيج ديالك في الويب سايت ديالك باش تكون هي الاوفيشال بيج. هذا بالنسبه لي غادي ندير الهوم، و جو بونس نتوما غديروا الهوم، حيت مع الهوم هو لاباج الاولانيه فين ما غادي ندخلوا السيت ويب غتبقى تبان لينا لاباج ديالنا. so instead to see this hello world ولا كيبان لك هاد hello world ولا هاد البوست هادو، الوغ حنا غادي نمشيو نديرو الهوم بيج. دابا عاد باش غادي نديرو publish، عاد باش we will be able to add our content في البيجز ديالنا home contact portfolio service contact. تنرجعو تنخرجو للداشبورد. دابا اللي بغينا نديرو هو نمشيو لهاد الهوم ايوب في اف اكس، بغينا نبدلوها تاغ لاين ديال الويب سايت ديالنا. شنو كنديرو؟ كنمشيو لابيرنس كاستمايز، وبيان سور غادي نزيدو واحد اللوغو اللي هو غادي يكون هنايا لايك ايكون ديال الويب سايت، وغادي نزيدو لوغو اللي غادي يكون في لابار ديال المنيو.
اشاك فوا كتكليكي عليه تتحل لك لاباج ديالك. الوغ اول حاجه تمشيو سايت ايدنتيتي، تنكليكيو عليها، تمشيو سايت تايتل. يو كان تشينج، ولكن حنا اون توليكا هادي غادي نحيدوها، وفي العوض ما هاد السميه هادي غادي نحطو اللوغو ديالنا وغادي نديرو ليكم. دابا غادي خصنا لوغو. انا جو سي كو يا دي بيرسون ما كيماتريزيوش ادوب إليستراتور ولا فوتوشوب. الوغ غادي نصوبو لوغو اون لين. باش نصوبو لوغو اون لين غادي نمشيو لهاد السيت سميتو logomaker.thehot.com. غادي نخلي لكم لين في الديسكريبسيون. مع كتدخل ليه كتلقى هاد الديفولت هذا، هو غادي يعاونك باش نصوبو اللوغو ديالنا. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي نحيدو هاد اللوغو هذا ما عجبنيش ديال الديفولت. غتكليكي عليه غدير ديليت، غتكليكي على تكست غدير ديليت. فاش غادي نبغيو نصوبو اللوغو ديالنا غنمشيو لهاد لابار هادي كيكون فيها التكست وكيكون فيها السيمبول وكيكون فيها الشيب ديالنا. دابا حنايا غادي نمشيو للسيمبول، كتكليكي على السيمبول كتمشي لهاد الكاتيجوري على حساب نتايا الويب سايت ديالك اين كاتيجوري. فور اكزامبل لك تيديروا على الانيمالز كتمشي للكاتيجوري ديال الانيمالز، اولا لك تيديروا على الديزاين اند ارت كتكليكي على الديزاين اند ارت. so you can choose whatever. الا كان الويب سايت ديالك ديال البيزنس كنكليكيو على البيزنس وكيخرجوا لينا دي لوغو اللي نقدروا نخدموا بهم. انا بالنسبه ليا غندير هاد السيت هذا على قبل الديزاين. الوغ غادي نكليكي على ارت اند ديزاين صافي، وغادي نبقاو حتى يبان لينا شي لوغو اللي هو مزيان. for example I'm gonna maybe go ahead for this one. غنكليك عليه غادي يخرج ليا، غادي ندراغي نكبرو شويه، غادي نديرو على اليسار وغادي نزيد التكست. هنايا فاش كتكليكي على هاد الايقونه هنايا تيخرجوا لك بزاف ديال لايك لوت اوف فونت ستايلز. انا بالنسبه لي نقدر نديرها، المهم نشوف شي فونت اللي هو مزيان باش يبان لينا. غادي نجر هذا هنايا وغنعاود كليكينا ونقلبوا على الفونت اللي غادي ترتاح ليا. and I will go for this one سميتو كرونيكا. كليك عليه وغادي تكتب السميه اللي بغيتيها حدا اللوغو ديالك. شوف انت شنو هو الكونتنت ديالك. هذا بالنسبه ليا غادي نكتب ايوب في اف اكس. كتسيليكسيونيها tu peux changer couleur n'importe quelle couleur. انا غادي نخليها بالازرق like this. نجر هذا واحد شويه هنايا، نحاول الينيوهم مع لو سونتر ديال اللوغو. الوغ اللوغو ديالي غادي يكون هو هذا. فاش كنساليو اللوغو ديالنا كنمشيو لسيف اند داونلود، تكليكي عليها وهنايا كتكتب الايميل ديالك. انا غادي نكتب الايميل ديالي فاش كتكتب الايميل ديالك هنايا وكدير سيف اند كونتينيو كيصيفطوا لك الغوندو الميل ديالك وكتيليشارجي اللوغو ديالك. راه كيصيفطوا لك ترونسبارون، كيصيفطوا لك بزاف ديال الانواع. الوغ كنمشيو your logo has been
سنت، كنمشيو للميل ديالنا كنلقاو الايميل جانا في your free logo from the host، كنكليكيو عليه، كنمشيو لهنايا كندير داونلود. ها هو داونلوديتو، غادي نكليكي هنايا ندير شو ان فايندر باش يطلعوا ليا فين كاين. غادي نخرج، غادي نجيبو الديسكتوب ديالي، نخرج من هنايا غادي اكستراكت. كيف ما كتشوفوا هذا هو اللوغو ديالنا وما فيه حتى شي اشهار، كاين ترانسبارون وكاين شحال من حاجه. حنا غنشوفوا البريفيو ديالنا هو هذا، ما فيه حتى شي اشهار، ما فيه والو. شوفوا البريفيو ديال هذا هو لي ترانسبارون، ها هي كتكون مكتوبه هنايا. الوغ هذا هو اللي غنحتاجوه حنايا هو اللي غادي نحتاجوه في لاباغ ديال المنيو. كنمشيو دابا غادي نزيدو اللوغو ديالنا هنايا instead of site title، غادي نزيدو اللوغو ديالنا، وغادي نكليكيو على select icon، وغادي نجيبو اللوغو ديالنا اللي كنا صاوبين. نقلبو على لي ترانسبارون، خصها كتكون مكتوبه هنايا، كدير open كيطلع لك select. حنا غنخليو هاد السميه هادي نجربو في الاول بحال ما هكدا، نجيبو غير اللوغو ديالنا بلا سميه نجرب. ندير كروب ايماج، او كيف ما كتشوفوا ليكون اللوغو طلعت في ليكون هنايا، ولكن هنا باقي ما طلعش. الوغ هذاك الشيء علاش قلت لكم il vaut mieux ما ديروش بالسميه هنايا، ما غتبانش السميه، سو il vaut mieux يكون غير اللوغو ديالكم هنايا. الوغ باش نزيدو اللوغو ديالنا هنايا تنرجعو، تمشيو للهيدر، تمشيو للوغو، كتسيليكسيوني اللوغو ديالك، هو نيت ترانسبارون، سيليكت، كتاجوستي، كدير كروب ايماج. ها هو طلع، ولكن طلع لينا كبير. الوغ انا بغيت نصغر هذا، كتبدا تلعب في الويدث والهايت ديالو. for example I'm gonna do it like this، نبقى حتى كيصغر. وهنايا كتعاود عاوتاني تلعب فيه، غادي اللوغو ديالي غادي يبقى بحال هكا. وهنايا كنكونوا قدرنا نصاوبوا اللوغو ديال الايكون اللي كاين هنايا، واللوغو ديال لاباغ ديال المنيو ديالنا اللي كاين هنايا. اشاك فوا كتكليكي عليه تيدير لك ريفريش للسيت ديالك، صافي. كتكليكي بابليش قبل ما تخرج، ضروري تكليكي بابليش. دابا الا مشينا للسيت ديالنا شوفوا كيفاش كان، شوفوا الايكون هنايا كان ديال ووردبريس. فاش كنريفريشيسيو تيطلع لينا الايكون ديالنا فيها اللوغو ديالنا، لا بار منيو فيها اللوغو هنايا مع السم. الوغ اشاك فوا باغ اكزومبل كنتي في شي باج كونتاكت، طلع الكونتاكت هنا، كتكليكي عليه كيرجعك للديفولت اللي هو الهوم. دابا صوبنا اللوغو ديالنا ودرنا اللوغو هنايا في الايكون، ودرنا اللوغو هنايا في لابار ديال المنيو. قبل ما نخرج من هاد الكوستيمايزين، بغيت انا الكولور ديال هاد المنيو هذا يكون حالو بحال ديال الكوبي رايت باش يجيو مناسقين. كيف ما كتشوفوا هاد الكحل غادي شويه الجراي، ولكن هذا فونسي يعني شويه جات ماشي هادي. الوغ باش ناخذوا الكولور ديال هذا نحطو هنايا، خصنا نمشيو للكولور ديال هذا كيتسمى الفوتر. الوغ كنرجعو كنمشيو للفوتر بارم، كنكليكيو عليها باك جراوند كولور، كنكليكيو عليها
وكنكوبيو هاد الكود اللي هو اكزاديسيمال، كونترول سي، كنرجعو كنمشيو للهيدر، كنمشيو للجنرال، وكنمشيو للباك جراوند كولر، كنحيدو هذا، كليكيو على الباك جراوند كولر، كنحيدو هاد الاكزاديسيمال، وكنكوبيو هذاك اللي كنا كنكوليو هذاك اللي كنا كوبيو. دابا كيف ما كتشوفوا الكولور ديال هذا جا مناسق مع ديال الفوتو. كدير بابليش صافي. ودابا نقدروا نخرجوا من هادشي كامل باش نرجعوا للداشبورد، نخرجوا من هنا. دابا السيت ديالنا ديزاينيناه ولكن باقي خاوي في الكونتنت. دابا في الكونتنت على حسابكم نتومايا شنو بغيتو ديروا في الكونتنت. بحال دابا في الهوم بيج شنو بغيتو ديروا، في اباوت، في بورتفوليو، في السيرفيس وفي الكونتاكت. حنا دابا غادي نخدموا على لاباج كونتاكت. نورمالمون كونتاكت شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها النيميرو التليفون ديالك، كيكون فيها الجيميل، كيكون فيها الماب ديالك، كيكونوا فيها لي زانفورماسيون ديالك انت اللي غادي يحتاجهم الكليون ولا اللي غادي يحتاجهم بنادم اللي كيشوف السيت ويب ديالك. الوغ باش نصاوبوا كونتاكت كاين واحد السيت غنحطو لكم في الديسكريبشن سميتو tyler.com. كيعطيك هادوك السكشنز واجدين، يعني غير كتجيبو من عندك الداشبورد وكتبدا تخدم عليهم وكتيديتيهم. كدير فيو تمبليتس هنايا، وهنا في الكاتيجوري كتمشي نيشان الكونتاكت، حيت ما حنا بغينا لاباج ديال الكونتاكت. كتكليك عليها كيخرجوا لك كاع هادو تقدر تخدم بهم. انا بالنسبه لي اللي غادي نخدم بها وكنت ديجا خدمت بها غنقلب عليها. هادو كاملين عندك تقريبا شي 5 ديال لي باج تقدر تخدم بهم. انا بالنسبه لي غادي نخدم بهادي. الوغ كتكليك عليها كيف ما قلت لكم، كاين هنا النيميرو التليفون، هنا كاين لادريس، وهنا كاين الايميل، وهنا كاين الماب ديالكم. كتمشي لداونلود اير 5 تمبليت، وهذا كنكليكي هنايا باش يقول لي فين كاين في البيسي ديالي. كاين هنايا، كنخرج كنمشي للديسكتوب كنحطو. دابا داونلودينا هاد السيكشن ديال الكونتاكت. الا بغينا نحطوها حنايا في الكونتاكت ديالنا، شنو كنديرو؟ كنمشيو للداشبورد ديالنا، كنمشيو تمبليت كنكليكيو عليها، وكتمشي import template كتكليكي عليها، كطلع لك choose file كتكليكي عليها، كتمشي للديسكتوب. حنا كانت سميتو r5.json، ها هي r5.json. كدير open وكتكليكي على import now. دابا ها هو حنايا عندنا هاد الار 5 ديال الكونتاكت. بيان سور تقدر تاخد اي سيكشن ديال الكونتاكت تاخدها بيان سور. دابا حنا ها هو عندنا هاد ار 5 هيرو ايماج كونتاكت ياك، ها هو كاين هنايا. خصو يطلع لكم هنايا. فاش كيطلع لكم هنايا تمشيو للبيجز، all pages، وكنمشيو لاباج ديال الكونتاكت اللي بغينا نخدمو بها. مي قبل ما نمشيو لاباج ديال الكونتاكت خاص ديجا يكون عندنا هاد البلوغين اللي هو اليمنتور. كيف ما قلت لكم في البارس نمبر 1 كنا انستاليناه مع البلوغينز اللي كانوا في الريكومونداسيون
اللي كان ريكومونداه علينا التيم ديالنا اللي هو اوشن دبليو بي، حنا ديجا انستاليناه. الوغ دابا فين كيجي الدور ديالو، كنمشيو للكونتاكت لاباج، كنكليكيو على ايديت، وكتكليك على edit with Elementor كليك. وكيطلع لينا السيت ديالنا. اوف كورس هذه هي لاباج ديال الكونتاكت حيت ما درنا لها edit. هاد الاليمنتور هذا هو البلوغين لاش كيصلح، غادي يعاونكم بزاف، كيسهل عليكم الخدمه. حنا شنو خصنا نديرو دابا؟ كتمشي لهاد الفولدر اللي كاين هنا، كتكليكي عليه، كاينين هاد لي طومبليت، ولكن حنا ما نخدموش بهادو. حنا بغينا الشو ديالنا كنمشيو لماي تومبليت. كاين هذا اللي كنا داونلوديناه في الداشبورد اللي هو R5 اللي كنا تيليشارجيناه من هذا السيت هذا اللي كيعطيك السكشنز. كتكليك على insert. فاش كتكليك على insert كيطلع لك هنايا في لاباج ديالك في الكونتاكت، وكتبدا تيديتي فيه. tu peux éditer tout. هذا بالنسبه ليا باغي نيديتي نيميرو التليفون ديالي، غنكليكي هنايا، كيطلع هنايا نيميرو التليفون، غادي نحيدو، غندير بلاس 212 التليفون ديالي 6 09 56 23 48. هذا هو النيميرو التليفون ديالي. بالنسبه للادريس tu peux faire n'importe quelle adresse، mais bien sûr l'adresse ديالك نتايا. الوغ كنحيدو هادي من هنايا وكتكتب لادريس ديالك. هذا لادريس غادي ندير جوست بروفيزوار، résidence Amal immeuble 16 Ulfa Casablanca. بغيتو تخليوها بالابر كيس خليوها، بغيتو ديروها مينيسكول ديروها مينيسكول. وهنايا كنمشيو لانفو @contact.com، كنكليكيو عليها وكنكتبو الايميل ديالنا. انا غنكتب الايميل اللي خدام به هاد ليكزامبلير هو ايوب vfx@gmail.com. وهكذا كتكون عندنا لاباج ديال الكونتاكت. علاش ما طلعش ليا الماب هنا فين كاين انا؟ حيت ما درت غير ادريس بروفيزوار، داكشي علاش ما طلعوش ليا في الماب. نورمالمون الا درتو لادريس ديالكم اكزاكت الماب كيمشي ليه نيشان صافي. كتمشي كتكليكي على ابديت هنايا. دابا الا مشينا للسيت ويب ديالنا كونتاكت غادي تطلع لينا هاد لاباج ديالكم. دابا بغينا نخدمو لاباج ديال الهوم. شنو كنديرو من بعد ما درنا ابديت هنايا؟ تنمشيو لهنايا وتنكليكيو اكزيت تو داشبورد باش نمشيو الباج ديال الهوم ديالنا ونيديتيو. انا علاش درت معكم باش نامبورتيو هاد السيكشن من هاد الويب سايت؟ حيت مع way easier for people. of course نقدر نخدم بإليمنتور اللي هو بلوغين وهادشي كامل نديرو راسي، غير هو باش تربح الوقت وتلقى ديجا سيكشن اللي عجباتك كتامبورتانيش. الوغ تنرجعو لي باج من هنايا.
وتمشيو باج ديال الهوم. قبل ما نمشيو للباج ديال الهوم خاصنا نشوفو السيكشنز اللي بغينا نزيدو لاباج ديال الهوم. انا بالنسبه ليا غادي نرجع عاوتاني للتمبليتس، وغادي نقلب على شي سيكشن اللي نزيدها في لاباج ديالي. بالنسبه للناس ديال اللي كيدوي على راسو في الزيت يقدر يخدم بهادو. وهاد التصويره بيان سور راه اتس كاستمايزبل، يقدر يبدلها ويكتب شي حاجه عليه ولا شوف نابور. انا بالنسبه ليا بغيت نزيد هادي، كتكليكي عليها تيكون الداخل ديالها فيديو. كتشوف تشارجا كاين فيديو داخل، كاينه هاد الكتبه هادي. انا غادي نبدل. الوغ تمشيو لداونلود V1 template بحال كيف ما درنا الاولاني. نحطو في الديسكتوب ديالي، غنعقل على سميتو V1 دوس جوسون. نخرج من هنايا غنرجع غنمشي دابا داشبورد. نمشيو للداشبورد، وغادي نمشيو للتمبليت اد نيو. وغادي نكليكيو على import templates، كليكيو على choose file، وغادي نمشيو للاخراني اللي كنا تيليشارجينا هو v1 json open import now. من بعد ما امبورتينا السكشن ديالنا من الويب سايت، كنمشيو دابا pages all pages، كنمشيو لاباج اللي بغينا نزيدو فيها هاد السكشن اللي كنا تيليشارجينا. كنمشيو لهوم، كنكليكيو على edit، edit with Elementor عاوتاني كنكليكيو عليها. كنمشيو لهاد الفولدر كنكليكيو عليه my template، كنكليكيو عليها. كنمشيو ل V1 هو الاخراني اللي كنا تيليشارجينا، كنكليكيو على insert. كطلع لينا السيكشن ديالنا وكنبداو بيرسوناليزيو فيها the way we want. for example انا هنايا غادي نسيليكسيوني هادي، وغادي نكتب هنايا join our WordPress tutorial make your life easy. هنايا عاوتاني سي شونجابل، نقدروا نكتبوا اي حاجه. انا بالنسبه لي غادي نخليها بحال هكذا حيت المهم تقدر تكتب اي حاجه من هذا التايتل. بالنسبه لهاد join the next tour كليكي عليها. الا بغيتي فور اكزامبل الا بغيتي بنادم الا دخل للسيت ديالك وكليكي على هذا البوطون هذا يلوحوا الانستغرام ديالك، غادي نكتبوا في التكست my Instagram for example، وغنمشيو لللينك، غادي نحطوا اللينك ديال الانستغرام ديالنا.
الانستغرام. شي اللينك ديال الانستغرام ديالي، كتكوبي اللينك ديالها وتتكوليه في اللينك اللي هنا. اشاك فوا اي واحد دخل وكليك على هاد الايكون اللي هي بالخضر غادي يديك انستغرام. انا بالنسبه لي هنايا غادي نكتب ايوب في اف اكس، كليك عليها، نمشيو للتايتل اند ديسكريبشن اللي هو هذا، نكتب ايوب في اف اكس. الا بغيت نبدل هاد الكولور هذا ما عجبنيش تكليك على هنايا، تيطلع لك لاي اوت ستايل اند ادفانسد. انا غنمشي للستايل، ما بغيت نبدل الستيل ديالو. اوف كورس تقدر دير اي فيديو لينك، ولكن خص ضروري تاخد بيرميشن ديالو باش يبان لك الباك جراوند. هنا كيف ما كتشوفوا باك جراوند، انا غادي ننزل، غادي نمشي للباك جراوند اوفرلاي باش نشونجي هاد الكولور هذا. بغيت انا شي كولور اخر نقدر نديرو بهاد الكولور، نقدروا نشونجيو نابورت كيل كولور. غنخليه بالازرق. فاش كتسالي هادشي كامل تدير ابديت. دابا الا دخلنا السيت ديالنا اللي هو الهوم، كتلقى السكشن اللي كنا جبنا وصوبناها كاينه هنا. الا كليكيت على هنايا كيديني الانستغرام ديالي. هادشي اللي كاين، ومازال غادي نزيدو حويجات اخرين. حنا دابا غادي نرجعو داشبورد. اوف كورس غادي نكونو درنا ابديت، كليكينا عليها، نرجعو للداشبورد، اكزيت الداشبورد. كنمشيو فيو بيجز من هنايا، كنمشيو تمبليت اد نيو باش نزيدو سيكشن اخرى. باش غادي نزيدو سيكشن اخرى غادي نرجعو ستايلر وغادي نقلبو على شي حاجه اللي نقدروا نزيدو. فور اكزامبل انا بغيت هاد التكست هذا كما كتشوفوا اورغانيزي، ما عليا غير تيليشارجيه. داونلود Z2 template، ها هو Z2. show in finder، غنخرج باش نعاود نجيبو هنايا. انا دابا تندير معكم هادشي، ما مورغانيزيش الديسكتوب ديالي. I usually organize desktop باش نكون مرتاح في خدمتي. خصني نعقل عليه Z2 وليت تيليشارجي الاخر. نرجعو للداشبورد ديالنا، كنمشيو my templates، of course templates my templates، كنمشيو ل import templates، choose file Z2 هو الاخر، يعني غنمشيو ل Z2 VQ open import now. من بعد ما تimporta Z2 هو هذا، كنمشيو عاوتاني ل pages all pages، كنمشيو home، كتطلع لي كتزاد عندنا هاد اللعيبه ديال edit with elementor. دائما كندخلو نيشان هنايا كليكيو عليها كيدخل لينا هاد elementor. دابا باش عرفتوا القيمه ديال هاد elementor راه مهم بزاف وكيسهل علينا بزاف ديال الخدمه. دابا كاينه هادي اللي كنا صوبنا ديجا، انا ما غاديش نحيدها، بغيت نزيد شي حاجه لتحت. all you have to do كتنزل لتحت over هاد الفولدر، كتكليكي عليه the same and easy way
my templates كتلقى Z2 ها هو ديجا تامبورتا كتكليكي insert